وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أيها المشاهدون الكرام، ستسمعون اليوم درسا قيما من الطلاب الأذكياء. لم تروا مثل هؤلاء الطلاب، ولن تسمعوا في الحياة مثل هذا الدرس إن شاء الله. ومع هذا يتحيرون العرب أيضا من استماع هذا الدرس. والآن أريد أن أطرح السؤال الأول إلى الطلاب الأذكياء. نعم يا أشبال اللغة العربية، هل أنتم مستعدون؟ نحن مستعدون. تقدم أنت يا طالب. أخبرني 5 ضارب 5. إذا قام 5 أشخاص بضرب 5 أشخاص. لا يا هذا سهل جدا يا شيخ. 5 في المستشفى و5 في السجن. حسنا، لنمر إلى سؤال ثاني. تقدم أنت يا طالب. أخبرني، إذا قامت أمك بشراء ثوب ب250 روبية وحقيقة 180 روبية، وما هي النتيجة؟ غالبا يا شيخ سيطلقها أبي. أنت لا تعرف شيئا عن الحساب. لا يا شيخ، بل أنت لا تعرف شيئا عن أبي. سلمان؟ يا ويلي، سكوتك خير من كلامك. أخبر أنت يا طارق، ما هو أقدم حيوان؟ الحمار الوحشي. الحمار الوحشي؟ ما هو الدليل؟ لونه أبيض وأسود، فهذا يدل إنه من أيام زمان. كلكم أغبياء وحمقاء، لا تعرفون شيئا. عفوا يا شيخ، لا تقل لنا هكذا. لماذا لا أقول هكذا؟ لأنك مسؤولنا. اخرج يا أمير الحمقاء، تتكلم أمام الأستاذ. اخرج من هنا. عفوا يا شيخ، لا نفعل بعد اليوم. عفوا. صحيح، لا بأس، لا تمازح بعد الآن. فأخبر، كيف نأخذ الماء صالحا للشرب؟ سهل يا شيخ، نأخذ الماء من النهر ونغسله بالصابون جيدا ونشربه بالصحة والهناء. أما قلت لك لا تمازح بعد الآن؟ أخبر أنت. Oye, Suleiman, कैमरा नहीं ठीक है। اذكر لي 3 أنواع من السمك. تذكرت يا شيخ، سهل جدا.